بزاف ديال البنات اذا سولتيهم في الفترة ديال العشرينات من العمر ديالهم غيقولوا لك نفس الشيء، غيقولوا لك بانهم ما بغاوش يتزوجوا دابا وبغاو يقراو ويكملوا قرايتهم ويخدموا ويبداو la carrière ديالهم ويمشيو مزيان في la carrière ديالهم ويربحوا الفلوس. هاد الفلوس هادو غادي يلبسوا مزيان ويسافروا حتى يشبعوا بالسفريات. طبعا في هاد الفترة ديال العشرينات كاين هرمونات وكاين رغبات وكاين جنس اخر خصهم يكتشفوه، فبالتالي كتصاحب مع هذا وتعيش قصة حب مع هذا وتتفارق مع هذا وتبكي على هذا، وفي الاخر ملي يجيها الملل في اواخر العشرينات وبداية الثلاثينات ويجيها الملل وتعيا من هذه الحياة هذه، تما عاد كتفكر في الزواج وعاد غتبغي انه تلقى شي ولد الناس اللي غيقبل بهاد التجارب كاملة وبهاد الحياة كاملة. طبعا خصو يكون لاباس عليه وخصو يكون بواحد المواصفات خاصة وخصو يكون سيد الرجال. شكون هما هاد الرجال اللي هو غيكون سيدهم؟ هو دوك الرجال كاملين اللي تصاحبات معاهم هو غيكون سيدهم. هاد سيد الرجال هذا كيقول لك من هاد المنبر كما قالت الشاعره الشهيرة ساريكول، كيقول لك ها هو ثم ها هو ثم ها هو.